Food. والله اليوم الاول يا ابو، عن اول يوم الحمار. اليوم الاكل برجر، تعالوا معي. ما جبنا كثير خبز برجر. الله يوفقكم الهي يا رفقاتي. وهي اجتمعنا نحن والشباب. لا نحن ما اجتمعنا. ده افيه ده ولا ايه؟ نضحك. ايه ده؟ لسه ما اجتمعنا، لسه ما لنا مجموعين لحد الان. ابو وليد، هلا هلا محمود. نروح نشغل النار. اليوم الوضع كله برجر. ابو الورد للصبح البرجر. عبدو، شو الوضع ابو عبدو؟ تمام 100 100. يا عين عليك يا ابو عبدو، هاي النارات وهي الهمبرجر. اليوم حتاكلوا اكله غير شكل. الشباب. شو هاد؟ كفر كفر، هذا كفر. لك ليش هالمأساة هي؟ الله. ال food. والله اليوم الاول يا ابو، عن اول يوم الحمار. مغيرين ال system اليوم، مغيرين ال system، بدل كباب جبنا همبرجر. يا عين يا عين. ايش الوضع بال food؟ والله يا ابو محمود من قلبي عم بشتغلها، من قلبي. استاذ استاذ. مكرمل مع فطر، كول سلو، فطر مع كريمه، صلصه الماج، كول سلو، مكرمل بالعسل. يا عين يا عين. ايش الوضع ابو عبدو؟ شيء خطير. شيء على اول. على اول. حبيبي يا ابو عماد، شو الوضع؟ والله على الاول حبيبي. عرفت علمي كيف بيصير البرجر يا همام؟ انا ما بعرف، نحن الشام ما بنعرف شو هيك. ما بتاكل؟ نحن مساوي برجر مو برجر. فاهم علي. البرجر نوعين، في عندك نوع الكلاسيكي. okay. اللي بسووه الشوام هو تبع البندوره وفوقها بصله. لا بدك تعلمني حلبي. عرفت؟ نحن شغل امريكان، style نا كول سلو. طيب. بصل مكرمل. طب علمني معلش، شو يعني كول سلو؟ شو يعني بصل مكرمل؟ يعني اول شيء بتجيب خلطة الماج، عندكم خلطة الماج بالشام؟ لا ما بنعرف، احنا عندنا طحينية. انتوا بتحطوا مع البرجر بيض؟ بحطوا مسبحة او طحينية. بتجيب خلطة الماج. ايه. بعدين بتجيب البصل المكرمل. لا نحن ما بنحطه هذا. البصل. بحط معه كزبرة. كمون. بحطوا كمون، صحيح تذكرت كمان كمون. ايه كمون بحط. بحط البصل المكرمل. ايه. طبعا هذا الكرمله بايش بيكون؟ بالعسل. ما مسوي الا قطر قطر. ايوه. بعدين ايش بتجيب؟ الكول سلو. شو يعني كول سلو؟ سلطة، سلطة روسية. بتجيب سلطة روسية. نحن بنحطها روسيا بالشام. ايه نحن بنحطها على الطرف الثاني. حلو. بنحط السلطة الروسية من هون. في ناس بتحبها مع خس. ايوه. نحن ما بناكلها مع خس. طيب. بنجيب اللحمة. حلو. ما عندكم لحمه هون؟ جبنه ما في. ما عندنا. حطها هون. ماشي؟ نحن بنحط لها cheese، ما بنحط لها جبنه. انتوا بتحطوا كاتشب. ايه. نحن ما بنحط كاتشب. لا دواء احمر اوقات بنحط. وهي جبنه، افتح لي جبنه بعد امرك. شو هي؟ هي جبنه، هي cheese. في جبنه شلل؟ ليش بتحطوا جبنه؟ جبنه كاسات. جبنه كاسات. إيه. او جبنه عيش. لا باشكل، لا باشكل اوقات تحط لها باشكل. بحلب نحن الوضع عندنا مختلف دائما. والله كثير فرق. بتصير الجبنة بحطها هون. ايوه. ماشي. واذا كان شوية معك عندك شوية صوص عشان يصير شوية juicy. juicy. بعدين بتعملها لعندها هيك. شوف يا معلم. wow. شوف. يعني انا باكل طلعت حلبية عم باكلها هي. انت عم انا سويت لك هيك ما بتنبلع معي. سيران الشوام مقالي وسيران الحلبية مشاوي، وفطور الشامية تساقي، وفطور الحلبية معلاق. محسوبك أصله حلبي.